تفرج القنوات ودير بحلم بك، انا بحلم بك، انا نسماك الزب والنم هنايا يا ماميدو. اعطيني النيك اني مطمن. يقول هذا علقوا. صاحبي ما كنت ضحكت عليك انا صاحبي، والله لاني وحدي. ارواح شوف انا نعطيه لك من الزك وزومبلا يعطيه لك من الفم ولد القحطه. شمس الدين تاع قناة النهار، رانيك امك رانيك امك تي على زبي، اما كاع ينيكو الزك هنايا اللي ما باغيش يطيح ما كان لا يدخل للشاشه. عندوش مافيا كي راك داير لاباس؟ قالوا لي بلا ما نديرولوش les couches، خويا الكاشير والفورماج من الجامعة ونيلها واسكت، تخلت في فاردينو. الناس صحاب الراب ونا تاكل زبي. الشابة صباح راهي نيكي امك ونيكي اللي سوتك راها ركبتها السيدة نيك امك. على بالي تولال بالك ارحم. اسمع يا la jeunesse، نيكو الشيبانيات 90 عام نيكها في القبر، لحقها ونيكها في القبر، قاطو في مكة، عطي لها مزوك بقرها بقرها وعطي لها مزوك. وخر حنا رانا هنا باش نقصفوا من العيار الثقيل. لازم تقصف. كل ما انسان يتكلم على العبابسه ولا يتكلم على les Algériens، شوف اليوتيوب فيه زومبلا فاردينو، زومبلا فاردينو مفتاح الروس. على بالي باللي راك تشكم، راه نيك امك. واللي ما يسمحش التيحه يقول انا ما نسمحش التيحه. هذه المجال نتاعنا هنا، la jeunesse كلها كاع الناس راح تحب طيح لي ونطيح لك، طيح لي ونطيح لك. خويا لما بغيتش تسمع التيحه روح الله يسهل عليك. انا فاردينو ولد مدينة سيدي بلعباس. ماميدو انا ضرب لي غير الحساب. حمبوك حمبوك انا خوك والله العظيم لا راني مطمن. كربوبه ربك راها تسيل، دخله لك من الزك ربك، دخله لك من الزنطيط لك حل هذاك. شوف انا راه بينت لي درك نروح القنبيطه نرفد حماره نديها للاشاله ملي طلعها الباطيمه troisième étage، بتنيك فيها حتى للصباح، بتنيك فيها حتى للصباح. اللي ما يبغيش الطيحه يروح، ما يبغيش يخرج من المجال. هنا كان بكري كانت عنده 10 بقرات، هو هنا عطى قد ما تاع raison، ضربت له الحسا عرقته دوخته باع البقرات. هو هنا بالعباس راه يخدم porte-fils صدقوني، ضربت له بومبا ب 100 مليون. كي يجي فاردينو لا يقول له راه تخدم. الزبيه. وما هاد الائمة هادو اليوم قالوا لي داروا تنظيمه، كاع راكو تنيكو الزك، كاع راكو تنيكو الزك. تحيا الزك والسوا، نيكو الزك والسوا. شمس الدين اللي داك فوق الزبي، اللي داك فوق الزبي. شمس الدين غادي تفتي لي الله يرحم بوك. شيخ شميسو راني الصباح كي نوض الزبي مطنن، شندير له باش نرقده؟ شندير له؟ قال لك واحد بكري كانوا زوج تاع ناس، واحد زبه فيه متر والاخر زبه فيه سنتيم. واحد زبه دخل تيجي يبدا بالمساكن والاخر زبه كبير. انا واحدة وريتها زبي حطنا نتاع لا وريتها لها portable، مش راهي شوفي اسامة بن لادن ما ماتش، كي شافتها تفنت عليه مزوجه. اعطي الرباك راه ودي راه تدور معاه مع نقاتها تشوف انه الشباب الله يبارك ولادنا راهم شابين بسو غير ال première. يا انه مافيا قالوا لي هذيك ال tenue الحمراء جابوها لك في 2001. انا نعرف خويا كونك جابوها له من هونغ كونغ، لا من واكاكودو، واكاكودو خويا. كونك واقعي. قال لك هادو زوج تاع الناس، واحد زباه كبير وواحد زباه صغير. هذه blague تاع برجينو. قرروا يروحوا للطبيب، راحوا للطبيب في زوج. قال له هذاك اللي زباه صغير باش يعطيه طبيب باش يكبره له، والاخر اللي زباه كبير باش يعطيه طبيب دواء باش يصغره له. اللي زباه كبير عطاوه باش يصغره، واللي زباه صغير عطاه دواء باش يكبره. برا كي خرجوا بال ordonnance تاعهم دابزوا، l'ordonnance تخبلت. الاخر كي راحوا للدار شراو هذاك ال traitement، دخلوا للدار هذاك اللي زباه كبير شرب الدواء باش يزيد يكبر، زاد ولا زوج متر. خرج عند صاحبه قال له زبي خرج من تحت. والاخر قاوه الصباح مسكين بالمساك قال له زبي وين راه؟ قاعد يجبد فيه. هذه عليك ماميدو. هنا بابسه، حنا اهل التاريخ، حنا ماشي بر، حنا ماشي ضفادع، حنا الغنية تاع والشاب خالد كان طايح في عباسي الالي مات في الحبس الله يرحمه الله يرحمه. اكد لي على ماميدو مالا. خويا ماميدو انا غادي نيك انا وزومبلا، هو من الفم وانا من الزك. ربك قلت لك راني مطنن، اعطيني النيك. نزكك لحسابك. والسلام عليكم.